قلبي. لاحظ الخطة هاي اللي تتوقع squad كامل بنيت بدون اي طلقه تطلع من اسمها السلاح. شو اسمها عبسي؟ مستحيل عبسي، مستحيل. هاي عبسي. اللقطة ما حدش بيقدر يعملها الا لا لا، الاساطير. شو اسمها ال nade؟ عرموطيه. عرموطيه، عرموطيه. دباح. واللي شو عرموطيه يا عبسي؟ شايف لهي العرموطيه اللي بيدي؟ خطط خطط عبسي، بالله عليك تخطط. شو العرموطيه مالك؟ اسمع، هم ال squad راح يطلعوا، راح يقولوا شو في، راح يقولوا اول ما يوصلوا حفة الجسر: دير بالكم في ناس. شو راح يقولوا؟ دير بالكم شو هم شو راح يقولوا؟ دير بالكم بجوز في ناس. حلو؟ دير راح بالكم. ياخذوا احتياطاتهم. حلو. وين يصفوا؟ هون. حلو. Marked a بس لما يصفوا هون، انا ما راح اتصرف، راح افتح ال nade. حلو. اول ما افتح ال nade يذبح. حلو. وين بيصلوا؟ هون. حلو. هون. Marked a أها. location. هون بالضبط، انا برمي هون. حلو. حلو. Marked a ولد. location. وبس يصلوا هون، الاربعة بكتوا عندك كت مع loot هم، الاربعة يعني بدهم ينزلوا خطة صناديق. بحتل فيها العالم. شو هسه انت بتشوف. يعني عبسي حرام تكون وين ترى لازم مخطط حربي قلبي. هسه انت بتشوف، لاحظ لي بس، اول انا ما راح ابلش فيهم ولا راح احط طلقه. يعني عمرك شفت اربع kill بدون ولا طلقه؟ هسه بتشوف. مستحيل يعني بدك مستحيل عبسي. تنضم ل clan ك كمان، والله لعبها نار نار، ام الياس التريماليه عبسي. عمري امي، وينهم؟ والله لا، والله ما بشو ميكس. لا، هسه راح بشو. يطلعوا، هي وجو. هسه ما راح ابلش فيهم، قلت لك ما راح ابلش فيهم، ما راح ابلش فيهم. هسه بفتح ال nade. يلا عبسي، يلا ولي عبسي. Control، control، بطبخ خ يا ولد. تحريص ابوك والله. ولك شو بتعمل؟ شو بتعمل؟ والله بطحهم بطحهم مملوتهم. تعال تعال تعال. والله زبطت. مستحيل مستحيل ميكس. والله مظلوم عبسي قسما بالله. ولك شو بتعمل؟ نفس ما حكى. اسمع، ولك مهندس، مهندس خريج جامعة دارس 6 سنين ما بهندسها زي ما هندسها عبسي بس. جماعة التيك توك ترزقوا يا اخواتي يعني. لا لا لا. انتوا يا جماعة التيك توك بس نزلوا ضحك، نزلوا جلد يا زلمة، نزلوا جلد يا زلمة، نزلوا جلد، خلي الناس تتعلم الجلد. والله العظيم في ناس كثير ما بتعرف هاي الصعب، خليهم يتعلموا بالجلد. يا عمري مدرسة مدرسة عبسي، مدرسة والله. وين ال loot؟ روح فيه. اخذوا كله كله. ما فيش loot والله قلبي. شفطوا والله شفطوا. وين فور وين؟ هسه الاهم يا ذبح مش ال loot، المبدا. ما دام المبدا حلو يلا روح. هاي لقطة.